السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم أنا بحر المنسي من قناة طاروت سماء النحر. وقبل ما نبدأ الفيديو، لو أنت جديد معنا في القناة اضغط اشتراك وفعل الجرس من أجل أن يصلك التوقعات الشهرية والأسبوعية البرة. ولحجز قراءة خاصة رقم واتساب مكتوب أمامك على الشاشة. نبدأ بسم الله. توقعات برج الجدي. ثلاث عملات هو الدافع لدى مولود برج الجدي، أي أن دافعك يا مولود برج الجدي هو عرض شيء تم صناعته بيدك للبيع خلال هذه الفترة، أو عمليات البيع والشراء كبيع الفنون أو التجارة أو غيرها. ونقول أن الحدث هو الثمانية عصيان، أي أنك توجه جميع أهدافك نحو هذا الهدف وتسعى بكامل قوتك إلى تحقيق هذا الهدف. أربع سيوف، أي أنه ربما يكون لديك بعض القلق أو بعض الترقب، أو ربما تكون لديك بعض الانتظار والاستعداد إلى تحقيق هذا الهدف بأي شكل من الأشكال. الحدث الرئيسي السابق 9 كؤوس، ربما تفتح لك الأبواب أو تفتح لك الحياة الأبواب على مصراعيها، ويكون لديك سعي إلى تحقيق النجاحات المالية، ولن ينتهي هذا السعي مهما حدث، الذي قد يحدث بعض الاختلافات بين المحيط الخاص بك وبعضه البعض من أجل بعض الأشياء التي يتم صناعتها أو بعض الأشياء التي تمتلكها ويريدها الآخر. ستة سيوف، يعني الدافع هو الاستعداد إلى سفر. ونقول أن الحدث تمبرانس، أي أنه تم استعادة التوازن، وتم زي ما بنقول وضع النقاط على الحروف والاستعداد إلى هذه الخطوة الهامة التي تكون نتيجتها 5 عملات، أي أن نتيجة هذه الخطوة هو أنك تبدأ بداية مالية بعد حدوث استقرار واتزان جيد كبداية أو كرأس مال للاستثمارات القوية. وهذا من أبوابك الفرعية للأسابيع الأولى من شهر أكتوبر. سبعة عصيان، ربما هناك بعض المواجهات التي تكون نتيجتها انتصار. النتيجة الأقرب المتوقعة لها هي انتصار، وهي حصولك على الدعم اللازم للخطوات القادمة في حياتك. ملكة الكؤوس، ربما هناك يكون استقرار جيد جدا على الصعيد العاطفي وتوازن وتحقيق نجاحات جيدة خلال هذه الفترة، يكون نتيجتها حصولك على القوة اللازمة التي تحتاجها إلى بداية مرحلتك القادمة. فارس العصيان. فارس العصيان في العادة هو شخص موهوب، شخص قادر على تحقيق أهدافه ونجاحاته بشكل جيد، وقادر على الوصول إلى ما يريد.
10 رؤوس، يعني بيكون تحقيق كامل للنجاحات وتحقيق الإنجازات على الصعيد العاطفي كاملة، يعطيك الرقي الذي تحتاجه ويعطيك رفاهية الحياة التي تريدها. ويكون هناك كرت الموت في النتيجة، أي نهاية مرحلة سابقة كانت يعني ثقيلة نوعا. سبع السيوف هو استعداد لاتخاذ قرارات وتأمين لأوضاع خلال هذه الفترة. وصفحة السيوف أي تجاوزك لمرحلة سابقة من حياتك، وكرت الأحمر كنتيجة أي بداية مرحلة جديدة يكون هناك فيها اتباع لما تحب واتباع لطريقك الخاص في الحياة الذي يكون في راحة قلبك وبدنك. حارس إلهي الحماية من الأمة المجنحة، أي أن الدافع هو حماية تحصل عليه خلال هذه الفترة في جوانب حياتك. فيكون هناك العزف على أسرار القوة القديمة، أي الإبداع والعمل والفن الذي يكون بمثابة روح انتصار أو روح إزيس، أي روح انتصار للفن خلال المرحلة. ينبغي عليك إيقاظ روحك يا مولود برج الجدي، أي البحث عن الرغبة في التغيير والتعبير عن كل ما تخاف منه، وإحداث التوازن بين الحب والنور، يعني بين الحب والبصيرة. حب اتبع قلبك، ولكن أبصر بعقلك قبل الدخول في أي شيء. الفنجان، حالتك النفسية هي جيدة كشبه اكتمال يحدث لك، شبه اكتمال لكل شيء. وتكون الأيام الأولى من شهر أكتوبر بمثابة أيام خالية من الهموم تماما، ويكون فيها تحقيق وظهور واضح بكامل قوتك وكامل قدرتك على الوصول لما تريد. يكون هناك استجابة لأمنية، ويكون هناك أخبار رائعة تتوارى عليك وتأتيك خلال الأيام الأخيرة من شهر أكتوبر، وتكون قادرة على إزاحة كل همومك. أتمنى أن تعجبك القراءة. لحجز قراءة تستطيع التواصل معي من خلال واتساب في أعلى الفيديو. شكرا لكم. السلام.